السلام عليكم. في هذا الفيديو غنتعرفوا على واحد اللوجيسيال اللي اساسي ومهم جدا بالنسبه للناس اللي كيديروا لا ريشيرش، ستاجير الناس اللي كيديروا لا تيز، بالنسبه للناس اللي كيديروا الماستر، وايضا الناس اللي كيديروا لي ميموار دو ليسونس. هاد لو logiciel, c'est un logiciel d'intégration, de gestion des références bibliographiques. Il est nommé Zotero. Donc كما كتشوفوا راه ديجا انستالي عندي في البيسي ديالي. Bon, هاد لو logiciel, bon, il permet d'intégrer هادوك les données اللي كنحطو فيه انطلاقا من نافيغاتور سواء جوجل كروم او فايرفوكس اكسيتيرا، كي انتغري هادوك لي زانفورماسيون اللي كاينين في هذيك لاباج اللي كنبغيو نحطو لي زانفورماسيون ديالها فيه. دونك il va intégrer هادوك لي زانفورماسيون au niveau de la base de données ديالو، ومن بعد غادي يحطهم في الوورد. دونك بالنسبه للانستالاسيون ديال هاد اللوجيسيال والاستعمال ديالو راه مجاني. باش نديرو لو تيليشارجمون غنمشيو يا اما جوجل كروم يا اما فايرفوكس حسب النافيغاتور اللي ممكن كنستعملو. انا غنمشي لفايرفوكس. ديجا انستاليت زوتيرو انطلاقا من النافيغاتور جوجل كروم. pour mieux comprendre غنمشي لفايرفوكس باش نديرو شي حوايج دوهم au niveau ديال النافيغاتور، وكم ça غادي pour bien visualiser les choses. bon باش نتيليشارجيو هاد لو لوجيسيال غنمشيو لفايرفوكس، غنكتبو زوتيرو. je vais cliquer على هاد الموقع ديال التحميل ديال زوتيرو هو zotero.org. غنكليكيو عليه. je vais cliquer sur download. bon هنايا عندنا تلاحظوا عندنا جوج ديال لي تيليشارجمون. كاين لو تيليشارجمون ديال زوتيرو والانستالاسيون ديال لو كونيكتور مع النافيغاتور. pour la version télécharger ديال زوتيرو c'est la version 5 for Windows. يعني الناس اللي عندهم ويندوز هما اللي ils vont installer cette version de Zotero. je vais cliquer sur télécharger, enregistrer le fichier. donc غادي نتسناو le téléchargement ديال le logiciel باش نديرو l'installation sur notre PC. en attendant le téléchargement غنشرح لكم هاد Zotero connector. bon باش زوتيرو يانتيغري هادوك لي زانفورماسيون اللي كاينين au niveau ديال لو نافيغاتور sur la base de données ديالو. pour l'intégrer sur مع le navigateur on va installer le connecteur de Zotero ou bien l'extension ديال au niveau ديال le navigateur. donc هنا عندنا Firefox. donc غادي تبان لينا هنا السامبول ديال نافيغاتور فايرفوكس. الا عندنا جوجل كروم غادي تبان لنا هنا السامبول ديال جوجل كروم. دونك على حسب لو نافيغاتور اللي بغينا نستعملو. بون هنايا تلاحظوا بانه مازال لينا que quelques secondes pour l'installation ديال زوتيرو. غنتسناو واحد شويه pour le téléchargement. Pardon, c'est pas l'installation. Maintenant on va installer ce logiciel. bon غنتبعوا les étapes d'installation ديال le logiciel. oui, next.
finish. Et ben voilà, le logiciel ديالنا il est installé. On a déjà installé le logiciel, donc on a déjà les données intégrées. هنا غتلاحظوا كاينه لا بيبليوتيك. هنا كاين les différents articles اللي عندي ولا les thèses ولا livres quoi que ce soit. هنا pour la bibliothèque كاينين différents dossiers. Donc ممكن نسميوهم collection 2. وكل collection فيها مجموعة ديال المراجع اللي اعتمدت عليهم باش نقاد واحد لارتيكل. وهنايا كتبان لنا بان زوتيرو كيعاون بزاف اننا نعقلو على لي ريفيرونس اللي استعملنا باش نقادو كل ارتيكل. ايضا كنلاحظوا بان مثلا الا كليكينا على هذا الارتيكل هذا كيبانوا لينا لي دوني concernant cet article. واش il s'agit d'article de journal ou bien de conférence. ايضا les noms, le titre, les noms ديال les auteurs, ديال l'auteur, les co-auteurs, le volume, les pages, la date, كاع les informations concernant cet article. Bon, après l'installation ديال زوتيرو غنمشيو niveau ديال وورد. نورمالمون خاصنا نلقاو هاد لونغلي هذا تزاد او نيفو ديال الوورد. الا ما لقيناهش غنرجعو اللوجيسيال ديالنا، غنمشيو لإيديت بريفيرونس وغادي نديرو انستالي مايكروسوفت وورد. اللي عنده لايبر اوفيس غادي يدير انستالي لايبر اوفيس. من دابا مايكروسوفت وورد غادي نكليك عليها. اوكي دونك مباشره فاش غنمشيو او نيفو ديال الوورد غنلقاو هاد لونغلي هذا ديال زوتيرو. بون ماتنون غنشوفو le connecteur ou bien l'extension ديال زوتيرو sur le navigateur. Donc tout simplement غنمشي installer Firefox connector. Bon, continuer l'installation, ajouter. Ok. Bon, هنا غتلاحظوا بأنه تزادت عندي واحد لونغل هنايا ديال زوتيرو. وهنا هاد لونغل هادي زوتيرو غتزاد هنايا. دونك سا بيرمي اننا نسجلو نيمبورط كال باج نيمبورط كال ارتيكل اللي بغينا نانتيغريو لي دوني ديالو من بعد في الوورد. كنتمنى تكون هاد لا فيديو هادي استفدتوا منها وتعلمتوا منها شي حوايج. في لا فيديو الجايه ان شاء الله غنشوفوا كيفاش نخدموا بهاد اللوجيسيال، كيفاش ندخلوا les références bibliographiques, comment les télécharger من navigateur sur Zotero et après كيفاش نجبدوا les données من les intégrer au niveau ديال Zotero نجبدوهم ونحطوهم في الوورد. Cette opération c'est une opération qui est très simple, qui est très facile وما كتاخدش بزاف ديال الوقت، كتختصر لينا الوقت وكتختصر لينا الجهد. Donc je vous laisse à la prochaine vidéo et si vous avez des questions n'hésitez pas à les poser dans votre commentaire et merci.